السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى يا ربي نلقاكم هاد la vidéo نتوما بخير وعلى خير. نشارك معكم واحد الفطيره اسبانية المعروفة empanada، معروفة كتباع في الشمال، المهم معروفة في الشماليه. الصراحة كتجي زوينة بزاف، والاهم حاجة عندها واحد العجينة زوينه، كتعجن غير بزيت الزيتون، عندها واحد المذاق صراحة خيالي. الحشوه ديالها اقتصاديه، مقادير متوفرة في كل دار. انا ان شاء الله كي نقدم اجن فطيره اسبانيا معروفة empanada تمنزا الطريقة تي العجينة تبح نش تعجبي العجينه، نص العجينة تعجن زيت الزيتون خاص المذاق يصبح الطاس، والحشوه اقتصاديه، كلشي من تحتاجها كنظن قاع كنلقى هدا. بسم الله على بركة الله. في واحد المقله عندي واحد جوج بصلات مشلضين هكا هكا طوال، julienne رقاق، وشوية الثومه وزيت البلدية مع زيت رومية مخلطه. بغيتو ديروا غير زيت بلديه ديروا غير زيت بلديه، ماشي مشكل. ندير شوية الملحة. ديك الماكلات غايده شوية زيت الزيتون، زيت الرومي مخلطين، صافي. شوية نتيشاف، شوية نتبسطه مختوره نتقسم تزدات، صافي. كي غاسن شي حاجة نمرح غتكخر عافيت غتقلى حتى توضا تبسطش. كاسرون غادي ندير جوج بيضات يتسلقوا، غنكي جنايت متجارين سلقن ناين تا ثلاثة سك شوية نمرح باش تقوزنت. البصله تقلات شويه، البصله والثومه. دابا غادي نضيف la sauce مطيشه، ولا كتجيبوا مطيشه وكتحكوها اللي عندكم، صافي. روخا مي تقلا شي حاجة تبسط نيت تيشاف خاصني la sauce طوماطيش نيخ مرخص نتعاود وين جناين ثلاثة طوماطيش قسمت مكعبات مزيانين تسيبنت نسرفت شتا زكا نسرفت شتا مربيح، واحد الفلفله حمراء واحد الفلفله خضراء. غادي نديرو كلشي يتقلى. دابا غادي نضيف شوية د الابزار، شوية د الابزار، شوية التحميره، شوية د الكيمون قليل، عندكم تكثروا الكيمون غير شوية وصافي باش ما يخسرش المذاق ديالها. الا عندكم la sauce مقومه فيها العطريه صافي بلاش. الملحة راه درناها في الاول. وغادي نضيف الطون، تخلط مية مليح. غادي ندير هذه، ناخذها نديرها تصفى. بغيت نقدر ندير تقيطه غتنجح حتى تصمد. نازو ناس نيت غاي هوان ربع قنيزيز غاي هوان la sauce ني زيتني نازو زيت نعجن العجينة، صافي صافي. هانتوما دابا بقاتنا العجينة، غادي ندوزو نوجدو العجينة. عندي هنا نص كيلو ديال الطحين، وخا حنسوج العجينة غايدا زين كيلو نوان السيف بطبيعة الحال، شوية الملح، شوية الخميره معجونه، شوية الخميره معجونه حبيبات، صافي. ونخلط بحال هكا. غادي ندير واحد الحفرة في الوسط، ندير بيضة، غادي ندير كاس حياتي عامر ديال الزيت البلدية، يعني نص كاس ديال علبة. خاصني كاس مزيان حياتي عمص زيت الزيتون ني خازين كاس علبة. داك الزيت ديال الحشو اللي قلت لكم قبيلة تا هو غادي نضيفوه. لا صفينا من صافي سناني ناتني الزيت نصفى زي الحشو ني بحال هكا، ويكون عندي الماء دافي باش نجمع. غادي ندير ليها واحد نسيتها، واحد علقه عامرة ديال الحليب غبرة. الا كنتو غادي تجمعوها بالحليب بلا ما ديروا الحليب غبرة. انا غادي نجمعها غير بالماء، صافي. وغادي نخلط كلشي وغادي نجمعها وغنتلاقاو. هانتوما العجينة ولات حمراء بداك لاصوص ديال الحشوه، صافي. غادي نجمع بالماء دافي، غتدي معايا غير شوية، لان كاين الزيت وكاين البيضة. المهم غادي نخليوها طريه، ما تقصحوهاش. صافي، انا غادي نجمعها ونغطيها ونخليوها تخمر واحد شويه ونتلاقاو ان شاء الله بلا ما نطول عليكم. شفتوا راها طريه واللون كما قلت لكم. غادي نغطيوها ونخليوها تخمر واحد شويه. يعني سمسن تاع تاع شويتي تورين في العجينه تضاب هذيك سيخرج نجوز الزيت ترخص المدله. كنت حيجي شي تزهن انتينا هاد هنا الثانيتين plan de travail ماني غا خدمت وتحيجي شي، لان العجينه الزرين تقدر زيت الزيتون بزاف. بلا ما دهنوا ال plan de travail ديالكم، لان راكم شفتوا العجينه راه فيها زيت الزيتون بزاف. المهم انا غادي نطلقها وغادي نسرحها في هذا ال moule، هذا ال moule مستطيل. نتوما ديروها في الطاوه، في اي moule عندكم. انا دهنته بشويه الزيت احتياطيا، ما كنلصقش ولكن احتياطيا. هانتوما طلقت هذه، وجدت الاخرى باش غادي نغطيها. دابا غادي ندير الحشوه، ندخل الحشوه، ندير نسرحها كامله. صافي، لو خاطر العجينه سوجد خلط نيس غيكسر دارا. صافي، خاصك الحشوه. صافي، هاميه وخدنا ويتي متجارين. هذا حك خي متجارين، خصك تحك انت متجارين. خاص انت غندخلط انت الحشوه مخمر. خص انت شنو سجدت حك خاص احسن. هكا صافي تنسالي، نبقى هكا تنسالي. دابا غادي نغطيها بالعجينه. نبدا نهز العجينه غير بشويه ونقادها ونغطيها. الا كانت عندكم شي طاوه احسن، كتجي سهله من هذا، ولكن انا عجبني هذا الشكل صراحه. المهم انا غادي نبقى معاها بشويه بشويه حتى نقادها، ماشي مشكله. فرشيط باش كنزوقو ولا باليد كتزوقوها بها، غير باليد كتقرصوها. انا زوقتها هكا غير بالفرشيط. صفر البيض وديت ليه داك شويه ديال، حيدت داك شويه من داك الصلصه اللي سقطرت من حشوه. هاي دابا راه مجاتش الصلصه ني ذي قيطان زي الحشوه كي زي سدروس تميا نسمخ زي باش هاسيك الزفوره ني تمجاش. وصافي، تدهن كلشي مية. المهم هكا مية تدهن كلشي زوخ نتمرة. ما دابا راه كنزينها، ندير لها الاشرطه بحال هكا بحال هكا. صافي غتزوقت. صافي، راه واش عارض مني غيشطون ونقالو سكس خاص ترسق وتا ترسق خاص سكس مية. صافي غير بحال هكا. راه كاين الصفر ديال البيض غادي تلصق كاع، ما تخافوا. غادي ندهنو نتاع هادو الصفر ديال البيض. صافي كمرغ حيت دينا ندهن صورة تنتج. صافي تنسيفو فران déjà يحمى. هذه هي الفطيره ديالنا من بعد ما خرجتها من الفران. كما كتبان لكم جات محمره، جات زوينه، العجينه جات رقيقه والحشوه تبارك الله عامره بالحشوه. راكم شفتوا راه ديال العجينه ماشي رقيقه بزاف، ما تكونش عاوتاني رقيقه بزاف باش ما تخرجش الحشوه. نتمنى خاك تعجب الفيديو، يا اشترك ديال القناه فضلا وليس امرا، فعلا زر الجرس. تنفعوا منسي ونمتعجبها منسي فسوس الكوتي امو انكجيو مرا وسنتاكم انكجيو مرا عاود خليتها داتنكم. الصراحه سهل بزاف واقتصاديه كما خزرين. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا فطيره اقتصاديه وسهله، ديروها في ال goûter ولا العشاء خفيف. ولا الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساونيش من التعليق زوينه ديالكم وفعلوا زر الجرس فضلا وليس امرا. في امان الله ورعايته، والى اللقاء مع فيديو جديد ووصفه جديده، ومع السلامه.